عن امك شافتني وانهدعت علي. ليه؟ وانا اضربك والله انشقت رجلي يا ولد. اسالك بالله. اي والله. قل يلا ان الله يعطيك العافية وان الله يسامحك. ترى احنا نمزح نفداش يا ام عبد السلام، والله نمزح. ابو محمد جعلها في وجه مية شناك. اي والله. يا رجال يا رجال، هيا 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 ودينا المستشفى يا الربع يا الربع يا الربع ودينا. لا لا لا، والله انا اوديك. لا لا لا، بروح. والله انا اوديك. لفه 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 بس لفه والله. والله انا اوديك. لفه يا ابن الحلال. اقول والله انا اوديك. والله انها ضربة لفه لفه ضربة ما هي بسيطة. وديه المستشفى. والله لا يحييك. قابلنا قضيته وحمد الله في خير، لا يشوفنا هالعارج كلهم زعلوا علينا. افتح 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 افتح. ارحاب. بلا غترة بلا كذا. لحظة لحظة، لا تلمس بيدك يا ابوه. لازم يعني ذا. شو عندك؟ شو عندك في رجلك؟ انا اتهاوش انا وبحور قبل شوي. ايوه جعل له بنده. امين. هيدا المتسابع المثليت. اي امين يا رب العالمين. هو عمال يتلعب كذا. حذفني على الجدار ودعست عليه. ليه؟ ليه؟ ما ادري عنه. يا ليه ما عندك بؤس؟ ها؟ بؤس؟ ما عندك بؤس في وجهه؟ جلدته بال لك يا دكتور. بالعقال على ظهره. يا دكتور. اجل ما تلومهوش. دكتور. ايوه ما عندنا أيوة. مويه. خل عنك عنك انا. هنا بعد ثانية. لا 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 بس لا لا، وش دخل ايدي؟ هنا انا في يدي. هذه اتركها اتركها، هذه هذه من هنا الى هنا يوصل. هذا ايش؟ وش ذا؟ ايش قاعد تسوي؟ تستهبل يا بحور. مثل الحام الحام. يا بس ايوه. ما اصبر شوي، شحنات بس. بس خلاص ان شاء الله يوقف الدم. بحور هذه ها. بعدك زيد واحد بحور. سلامات سلامات يا ولد. الله يسلمك من الشر. بس خلاص خلاص. ابى الشركة. واحدة بحور واحدة. جيب الرقعة جيب الرقعة. خير رقعه. رقعه ال لا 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 لا، مو منه مو منه. انت tubeless ولا شو هذا؟ لا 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 لا، tubeless ولا كيف هذا؟ هذا الله يسلمك عشان يرفع رجله ما يصير عليه. القلم بعطيك اياها. جعل فداك. عشان بس برتب بعض الامور. يلا بيض الله وجهك. انتبه، تعال تعال عبد القادر الطبيب تعال. يا بنت خالي امورك سليمة؟ ايه يا باشا. عندي ترتيبات والله عشان روح الله يستر عليك. والله هذه سلطة بالنسبة لك ما تلتفت فيها. اوف اوف اوف. داخلينك للكبار. اقداع. لا باقي في واحد ثاني. يا شباب. لا لا بس خلي جابر يسوي اللي. ابو حور في عفريته هنا اذا تبغاها. والله لازم نعطيك اكسجين. امسك هنا شوي. اكسجين. امسك هنا. خل افتح خشمك. افتح خشمك. خلاص. خشمك افتح خشمك. خشمك افتح. بس انتهى. خلاص خلاص ابو حور. انتهى. ابو حور. كهرب خلاص من كهرب. خلاص ابو حور. وقف الدم ترى. وقف الدم. ابو حور اعتقد تحتاج عملية. ايوه يلا يحتاج عملية. عملية ايش؟ والله لازم عملية ايش؟ عملية ايش؟ ما فيني شيء. الم في رجلك. يا ابو حور okay ابو حور ابو حور. شوف اذا انت عاد فيك شجاعة فارفع يديك. يديك كذا. طيب خليك زي ما انت زي ما انت زي ما انت. سم. ابو حور. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان جاهز؟ يلا. اصبر اصبر. جابر. لا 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 لا، هذا غلط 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 ابو حور. عشان ايش تسوي له؟ انا ابغى ابشمه بشمه وجهك. لا عطى بس مخدر كذا شوي عشان ينام، لانه شوف هذا. تعال تعال ابو حور. ابو حور تبغى له مخدر؟ تبغى له مخدر؟ ايه خلاص خدر. كول. ما فهمت. خلصت العملية؟ انت عندك مخدر. انا مجاوب. انت إيه؟ ما شاء الله، وين الماء وين الفاين؟ يا اخوي كم بذونا بالفاين وبذا الماء، جيب لي طين جعل لك البندق خلق من الماء والفاين. هذا ايش؟ الظاهر الرجال مو طيب. في مشكلة في فدنا فدنا فدنا. قول ادنى ادنى. ذا حلقك، حلقك في لا ذا حلقك ولا سنك؟ بس لحظة، لا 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 معك معك، لا تتحرك، لا تتحرك، لا لا شوي شوي بس. اذني يا ولد، اذني يا ولد. اقول لا تتحرك، لا تتحرك. طيب اذني. لا تتحرك. طيب جابر جابر جابر. بس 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 والله يا دي انت خلاص خففوني. لا تنكسر، لا تنكسر فيها. طيب يا اخو، لا ابو حور، ابو حور، لا والله لا اسوي. طيب شوي شوي. ابو حور خلاص خلاص بس تفقع الطبلة. هذا هو يا ولد، يا ولد، هذا اذن ولا ايش وضعه؟ يا ولد مليان بارود. طيب عطني غترتي، عطني غترتي. الف لا اصبر اصبر اصبر، باقي شيء واحد. الف الحمد لله على السلامة. لا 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 لا، وش تبي؟ لا ذا فصاص وما ادري شو. لا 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 تخرب، لا تخرب، لا تخرب، لا تخرب، لا تخرب. لا يمكن جديد جديد. فصاص حروق. زين هو في حرق. فصاص حروق. لا لا خلاص، لا لا امور طيبة. الف الحمد لله. دكتور okay خلاص. طيب انت عاوز ايه مثلا؟ ما عاوز اني استثمرني. عاوز اقطع علاقتي مع ابو حور، الانسان هذا مضايق. طيب انا بقول لك حقه. حقه؟ ايوه. okay. الراجل ده عاوز له قضية، شوفوا له قضية كده مع وكاتم ولا مع شوفوا له قضية واحقه فيها يعني. ايوه، او دخلوه مع الكواسر. طيب هل هو مزعج؟ يقولون يعني قتل المزعج كقتله. يعني قتل المتعب مزعج يعني كويس، مثل ما يقولون نوم الظالم عباده. طيب فقتل المزعج شيء كويس للناس. ارسلوه للثقافيه وينتهي هناك، هناك يبدا ينتهي ويتلاشى زي الفراشة. نرسله وين؟ الثقافية. يلا شكرا لكم. مع السلامة. هذا حقك؟ لا. الله يعطيك العافية دكتور، بيض الله وجهك. الله لا دكتور، طيب دكتور تكفى لو سمحت. قفل عين هذا. دكتور دكتور الله يرضى عليك، بس تكفى الله يرحم والديك، ابي ورقة 3 ايام راحة من الخصميات. sick leave. ايه من الخصم بس تكتب لهم ورقة. وانا ادح يعني ادح من راسك. طيب ادح من دماغك دكتور. دماغك ده ححيولك. ادح من دماغك يا دكتور. والله شوف سيارة تحت ورقة، في ورقة؟ اعطهم بس القلم هذا. قول من عند الدكتور سلوم السلوم. وقع هنا ابو حور، دكتور وقع هنا. تبغى لحظة تاريخ اليوم؟ تكفى دكتور، ابي يعني يفكوني من الخصم مده 3 ايام. دكتور هذا ايش هذا؟ دكتور هذا ايش؟ انتهى. يلا بيض الله دكتور. بس في ممرض. في ريحه فيك، ايش هذه؟ في ريحه، ريح بارود. حق ممرض. لا لا في رائحة، روح رش يا شباب، رشوة بالكلور. دكتور بس هذا الله يسلمك ريحه الشجاعة بالطلاق. لا انفولين. دكتور انفولين ما هو معلش. قول لهم يعطوني جوالي عشان الراحة النفسية للرجل. طيب اطلع برا، اطلع برا، سم، اطلع برا. سم. هات هات، جالس اساعدك. لازم افرغ الطاقة، لازم. يا ولد عقال فله ذا. ها؟